أعزائي المشاهدين، أهلا بكم في حلقة جديدة من هل تعلم؟ زي ما احنا قلنا احنا بنذيع مجموعة من الحلقات بعنوان هل تعلم عشان ناخد معلومة خفيفة في هذه الأيام عن أجدادنا الفراعنة. النهاردة هنتكلم إن هل تعلم أن الأهرامات كانت مقابر للملوك؟ يعني الهرم ده كله اللي احنا بنشوفه قدامنا ده كان مقبرة لملك واحد. هنتكلم النهاردة عن أول هرم في مصر وهو هرم الملك زوسر. فنقول هل تعلم ان هرم زوسر المدرج هو قبر للملك زوسر؟ هل تعلم ان هرم سقارة المدرج هو مقبرة للملك زوسر؟ طبعا الهرم المدرج في منطقة سقارة أو هرم الملك زوسر أو مقبرة الملك زوسر كان أول هرم موجود في مصر. تبعه بعد كده شفنا كتير من الأهرامات، وعلى رأسها أهرامات الجيزة وأهرامات دهشور وبوصير وأبو رواش، والأهرامات اللي بنيت برضه أو شيدت في منطقة سقارة. طبعا ده كله بني في عصر الدولة القديمة، علشان كده العلماء بيسموا عصر الدولة القديمة هو عصر بناة الأهرام، أو اسم عصر بناة الأهرام. ليه؟ لأن معظم الأهرامات الموجودة في مصر اللي احنا شايفينها قدامنا دي زي أهرامات الجيزة وأهرامات أبو صير وأبو رواش ودهشور كلها بنيت في عصر الدولة القديمة. احنا عندنا ما يقرب من 99 هرم بني معظمهم في عصر الدولة القديمة. عشان كده العلماء بيلقبوا الدولة القديمة بعصر بناة الأهرام. هل تعلم أن أول هرم في مصر هو هرم زوسر المدرج في منطقة سقارة؟ وهل تعلم أن هذا الهرم كان قبرا للملك زوسر؟ طبعا الملك زوسر كان محظوظ فعلا، لأن عاش في عصره المهندس إمحتب. المهندس إمحتب هو اللي بنى الهرم المدرج للملك زوسر، أو اللي أشرف على بنائه، أو المهندس والوزير اللي كان طبعا مشرف على بناء هذا الهرم. احنا عارفين ان الملوك قبل الملك زوسر وقبل عصر الدولة القديمة، لان احنا عارفين ان الملك زوسر هو مؤسس الأسرة الثالثة والدولة القديمة. لان احنا قلنا قبل كده تاريخ مصر القديمة بينقسم الى عدة عصور، وطبعا اللي عايز يشوف الكلام ده احنا قلنا الكلام ده قبل كده: عصور ما قبل التاريخ، ثم العصر العتيق، ثم الدولة القديمة، وينقسم إلى 30 أسرة. الدولة القديمة خدت من الأسرة الثالثة لحد الأسرة السادسة من تاريخ مصر. واللي عايز يشوف الكلام ده يرجع للحلقات اللي اتكلمنا فيها عن تقسيم تاريخ مصر القديمة. طبعا الملك زوسر هو مؤسس الأسرة الثالثة والدولة القديمة. طبعا كان الملوك قبل عصر الدولة القديمة والملك زوسر يدفنوا داخل مصاطب. يعني شفنا الملوك الأوائل في مدينة نخن وبيت خلاف والمناطق الجنوبية دي كلها. احنا عارفين ملوك الجنوب هم ملوك التوحيد، أمثال الملك العقرب، الملك نارمر وغيرهم. طبعا كانت المقابر بتاعتهم في الجنوب على هيئة مصطبة، كان أحيانا منها جزء يظهر فوق الأرض، أحيانا تحت الأرض، أحيانا جزء كبير فوق الأرض وما إلى ذلك، إلى أن جاء المهندس إمحتب وأراد أن يصنع لزوسر مقبرة كبيرة تكون مختلفة عن ما سبقوه من ملوك، فبنى مصطبة كبيرة في منطقة سقارة زي ما احنا شفنا. بعد كده أراد أن يطور هذا الشكل ويطور أن الملك يعني لا يدفن في مقبرة مصطبة شأنه في ذلك شأن من سبقوه، بل أراد أن يظهر الملك بمظهر كبير جدا، وأن هو بيشيد له مقبرة كبيرة جدا، فبدأ يبني مصاطب فوق بعضيها عشان يبقى بناء كبير. والهرم المدرج هو أول هرم موجود أو أول هرم تم تشييده في مصر والدولة القديمة. بدأ يبني مصاطب أصغر من الثانية، يعني كل اللي عالية أصغر من اللي تحتها، لحد ما بلغ زي ما احنا عارفين 6 مصاطب ادت الشكل الهرمي المدرج اللي احنا شايفينه قدامنا واللي احنا كلنا طبعا بنعرفه. طبعا وحجرة دفن الملك كانت أسفل الهرم، أسفل الهرم تم نحت يعني كثير من الحجرات في الصخر، وطبعا على رأسهم حجرة كانت تسمى حجرة السرداب اللي تم على عثور تمثال الملك زوسر بداخلها.
هذه الحجرة كانت أسفل الهرم طبعا، وطبعا أحاط المهندس إمحتب هرم زوسر ومجموعة زوسر الهرمية بسور كبير مصنوع من الأحجار. واحنا كلنا عارفين مجموعة زوسر الهرمية اللي تعتبر أول تشييد كبير بهذا البناء بالشكل الجميل اللي احنا شفناه قدامنا في مجموعة زوسر الهرمية. طبعا نقدر نقول ان هل تعلم ان المهندس إمحتب مهندس الملك زوسر هو اول مهندس مشهور في التاريخ. وإمحتب زي ما احنا عارفين يعني تم تقديسه في العصور المتاخره المصريه، كونه كان يعني تم تأليهه، تم عبادته، كونه اول مهندس يعمل الشكل الجميل، وافاد الحضاره افاده كبيره جدا جدا جدا. وطبعا كان الملك زوسر محظوظ فعلا ان يكون عنده موظف كبير بهذا الشكل، لان احنا عارفين الشكل الهرمي ده طبعا كان بياخد مجهود كبير، بياخد عماله كتيره. يعني المشرف عليه مثلا امثال إمحتب لازم يكون مخه كبير جدا، مهندس كبير جدا، اداره كبيره جدا، لان ده هياخد وقت طويل وهياخد كثير من الاموال، كثير من العاملين، من المهندسين، من الفنيين، لان مجموعه كبيره زي دي كانت تاخد طبعا وقت كبير. نقدر نقول هل تعلم ان بعد كده ان كان هرم زوسر المدرج ده كان اول هرم زي ما انا قلت في مصر، وبعد كده تم بعد كده بناء الاهرامات تباعا زي ما احنا شفنا في عصر الاسره الرابعه، واهرامات الملك سنفرو اللي كانت اول يعني بناء ضخم فعلا. بعد كده الهرمين بتوع الملك سنفرو مؤسس الاسره الرابعه ووالد الملك خوفو في منطقه دهشور. لكن طبعا تم بناء الهرم بشكل كبير جدا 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 في عصر الأسرة الرابعة، في عصر الملك خوفو، وشفنا الهرم بتاعه في منطقة الجيزة، واللي يعتبر من عجائب الدنيا السبع في العالم القديمة، لأن كان المهندسين بعد كده بدأوا يستفادوا من المهندسين اللي سبقوهم، وبدأ تاريخ أو هندسة إمحتب تدرس بعد عصره، وبدأ الناس تشوف، فطوروا فكرة الهرم، وشفنا إن ظهور أهرامات يعني كانت كبيرة جدا، وكانت يمكن فكرتها أحسن من هرم زوسر المدرج في منطقة سقارة.